قبل ما نبداو دائما كنطراسيو تنطراسيو لي 3 لين، لا لين دو تاي، لا لين دي هونش اي لا لين لابا لو با دو لا جوب. دونك اول حاجه كنديرو تنطراسيو لا جوب دغوات. لا جوب دغوات اللي فات منا شفناها في الحصه اللي فاتت شحال هذا. دونك حنايا غادي نمشيو على داك المنوال وغادي نحاول انني نذكر بمقاييس. عندنا تور دو تاي 70 سنتيمتر، تور دي هانش عندنا 101 سنتيمتر، لا هوتور دي هانش عندنا 22 سنتيمتر، لا لونغور دي لا جيب 70 سنتيمتر. نعاودها. اذا الدوره ديال الحزام عندنا 70، الدوره ديال الحوض عندنا 101، لا هوتور ديال الحوض عندنا 22، اي طول ديال الصايه فيها 70 سنتيمتر. هاد الطول على حسب كل واحد شحال كيبغي، اللي كيبغي يطول غادي يطول، اللي تيبغي على حسب كل وحده وشحال بغات في الطول ديال لا جيب ديالها. دونك غادي ناخذوا لا جيب دو باز هي هذه، ها هي خديناها. كنذكر بان خدنا 21.25 هنايا من حتى لهنا. هذه هي لا لين دو تاي، هي هذه خدينا 21.25، دخلنا 4 سنتيمتر من هنا لهنا وهبطنا ب2 سنتيمتر من هنا لهنا ودرنا واحد لابانس فيها 1 سنتيمتر يدمي، 1 سنتيمتر يدوي، ولا لونغور ديال لابانس فيها 15 سنتيمتر. دخلنا باش غادي نديرو لابانس دخلنا ب 9.5. اذا هنا لتحت كاين عندنا 25.25 بلا لين دي هونش. هذا في لو دو. فيما يخص لو دوفون، لو دوفون نفس الشيء، تنطراسيو لا لين دي هونش هي اللي كنمشيو عليها 27 سنتيمتر فيرغول 25، هي اللي كنديروها هنايا في لا لين دو تاي. كندخلو بلي 5 سنتيمتر من هنا لهنا، تندخلو هبطو ب 2 سنتيمتر على حسابية لو فونتر، وكندخلو ب 10 سنتيمتر. هاد الحسابات كلهم درناهم قبل في الدرس الاول. 10 سنتيمتر فيرغول 5 سنتيمتر عطاتنا لابانس عندنا فيها 8 سنتيمتر في الطول ديالها، 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر. وما بين لابانس ولابانس لان ما يمكن ليناش نديرو في لابانس وحده 2 سنتيمتر هنا و 2 سنتيمتر هنا. راه شحال هذيك المره عندي 6 سنتيمتر 6 ديال لي سنتيم. اذا في هاد لا جيب ايفازي غادي نخدمو غير على لو با دو لا جيب. لو با دو لا جيب شنو غادي نديرو ان شاء الله تعالى لانها ايفازي. فوالا غادي نجيو لا لين دو با دو لا جيب وغادي نخرجوا بواحد لي 4 سنتيمتر لو ميليو دو 4 سنتيمتر في الكوتي هنايا، وغادي نطلعوا ب 1 سنتيمتر حتى 1 سنتيمتر ادمي على حسب شحال بغيتي شحال ما خرجتي. الا زدتي على لي 4 سنتيمتر كطلعي بكثر، نديرو 1 سنتيمتر ادمي وغادي نشدو هاد لي 1 سنتيمتر ادمي جديده وغادي ندخلو بواحد لي 14 سنتيمتر باش متحيد ديك الجوليله ما تجيش الصايه عندها داك القنات هابطين. فوالا وغادي نلاقيو لا لين من هنا حتى الفوق حتى لعند لا اوتور دي اونش. فوالا غادي ندوزو للجهه ديال لو دوفون نفس الشيء حتى هي. غادي نخرجوا بلي 4 سنتيمتر كيف ما خرجنا في الفلودو ديال لا جيب 4 سنتيمتر وغادي نطلعوا ب 1 سنتيمتر ادمي، 1 سنتيمتر ادمي. فوالا في هاد الحاله هذه في لو دوفون ديال لا جيب تندخلوا بواحد لي 15 سنتيمتر. فوالا 15 سنتيمتر وغادي نلاقيو لا لين جديده لو با جديده ديال لا جيب مع لا hauteur des hanches. فوالا لا جيب ديالنا هي هذه. انا غادي نعاودها بلون اللي غادي تبان لينا مزيان. لا جيب الجديده هي هذه. فوالا
دائما تديري باش ما يبقى باش منين تبغي تفصلي ما تلقايش مشكل انك يتخالطوا، ما تعرفيش اين لين اللي غادي ديري عليها. هنايا كندير واحد الدوره خفيفه، فوالا. غادي نكملوا لا جيب ديالنا. هنا راه استعملنا ديك المره، فوالا. الجهه الثانيه ديال لودو، فوالا. هذا هو le milieu devant. لحد الساعة عندنا سون كوتور، لان كاينين دي جيب اللي غادي تكون فيهم مثلا لي بوطون هنا القدام، ولا غادي تكون شي حاجه شي لعيبه ولا دي بلي كرو ولا شي حاجه. لحد الان حنا عندنا سون كوتور. غادي نجيو للودو نكملو. milieu avec couture. كتكون عندنا لا فورميتور هنايا، يعني السلسله لي 20 سنتيمتر، فوالا. هذا هو لو ميليو دو. وهنا راه لو دوفون هذا دائما كنخدموا على لو ميليو. فوالا الدرس هو ديالنا اليوم ها هو تسالى. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا ان شاء الله تعالى. والحصه الماجيه غادي نشوفوا troisième جيب ان شاء الله، وغادي نستمروا مع لي جيب، ومن بعد غادي نديروا الكورساج باش نكملوا اللبسه كامله. وغادي ان شاء الله غادي نفصلوا الصايه وغادي نشوفوا كيفاش نخيطوها.